نوفل الورتاني، السلام عليكم. اللي يتفرجوا توا في نوفل في عربية لهنا واللي يتفرج فيا انا توا في البث هذايا، نحب نقول لك حاجة يا نوفل. انا اللي غالطه اللي جيتك واستنيتك حتىش نص الليل، وكان ماشي في بالي انك باش تكون امين على ال 150 خدام اللي حكيت عليهم. d'ailleurs كيفاش البرومو، وقت اللي حكيت انا انه توفى والسيد المدير العام مشى في جنازته، من الغباء انك عديتها في البرومو وما عديتهاش توا في الحلقه. 49 دقيقة عديتهم معاك، ما عديت منهم حتى كلمه. j'ai pas besoin لبرامجك. وفعلا العباد اللي قالت لي ما تمشيش وراك غالطه كيف مشيت، الله غالب، عطيتك الثقه، خسيلتك في المستوى، خسيلت انك انت باش تتعاطف مع زملائك وباش تتعاطف مع العباد اللي جاتك القضية نتاعهم امانه ما بين يديك. انا ما جيتكش وانا ما طلبتكش، انت اللي طلبتني. صحفيتك بثينه هي اللي طلبتني، l'assistant نتاعك بلال 60 مرة وموجودين على التليفون نتاعي و les appels نتاعهم و les messages نتاعهم. et Dieu merci اني انا كنت ذكية وسجلت المكالمات نتاعهم واصرارهم على اني نكون في الحلقة معاك. انا غالطه، نعتذر من اولاد حنبعل الكل اللي كانوا في المستوى ووثقوا فيا، وراهو الكلام اللي تتفرجوا فيه الكل مش هذا اللي صار. 49 دقيقة تقريبا عديتهم في البلاتو، حكيت على تفاصيل التفاصيل. انا غالطة اني جيتك و j'ai pas besoin. ربي يخلي مارك تاع الفيسبوك اللي عامل لنا الفلسه هذيا باش الواحد يبث مباشر. راني مانيش متراجعه، سواء انت عندك موقف او فما شكون اللي يكلمك، طير شطر اللقاء، خليتني في الاخر بالكل وتحملت وما حبيت نعمل حتى commentaire. كنت على اعصابي، مش على روحي، كنت على اعصابي على العباد اللي وثقت فيك، ولكن للاسف ما كنتش في المستوى. مش مشكله، البرامج التلفزيه القادمة الكل استحالة اني باش نتعدى فيها. peut-être يكون فما شخص امين ويعدي القضية نتاع حنبعل. انا راني مانيش متنازله ومانيش موخره، ووجهي اللي تشوفوا فيه بالتعب وبالسهر وصوتي اللي مبحاح، تحملت، خرجت من ال clinique بال sérum ومشيت لك، ولكن الله غالب، malheureusement اللي قال لي ما تمشيش وما سمعتش كلامه نقول له سامحني. وباش نبقى ديما ننقد وباش نبقى ديما نعلق وباش نبقى ديما نتكلم، لانه اعلامنا رديء ولانه اعلامنا موجه ولانه bon ما نقولش 90، ما نظلمش، 80% كان مش اكثر، اعلام مشري بالفلوس. اللي تتفرجوا فيه هذا الكل مش هذا اللي صار. Je trouve pas الكلام باش نعبر توا، اما صدقني اقسم بالله لاني مسلمة ولاني موخره، لا على خاطر اللي كيفك ولا على اللي كيف مدير عام قناة حنبعل. jusqu'au bout، للاخر، يا تنظاف البلاد هذية سامحوني في الكلمه، من القذاره اللي فيها، يا مش لازم. وضعنا كارثي، افهموا، راهو وضعنا في الاعلام كارثي. خلينا نكمل نتفرج وتو نرجع لكم.